تقولش عليا انا حبله، حتى السرة نتاعي خرجت، اللي هما c'est des symptômes عند النساء généralement. دزيت على الزرير، دزيت على الماكله، donc سمنت jusqu'au نهار اللي mon nombril تحل وساع. Bon، مش aussi واضحة كيما عند المراه، mais حتى انا حسيت des changements. ومن بعد هكا كي تقرا وتسال وكل، معناتها la psychologie تلعب برشا زاده comme facteur على البدن زاده نتاع الرجال. فما رجال كيف كيف، معناتها حاجات هكا وكل. Donc انا عشت هال partie هذيك، ما خممتش برشا، en fait خذيتها كيما هي وما ولينا نضحكوا بها معناتها ما Bon، à la rigueur يقول انت على ما تحبها تربي في ال bébé في كرشك في عوضه. Bon، ما عرفتش باهية خايبه، je saurais pas dire، mais من وقتها بديت نفهم اللي فما connexion مع بنتي ولا ما نعرفش كيفاش نفسرها، je sais pas. بدني تبدل وكها، donc تبعت ال rythme.